السلام عليكم، كيف الحال؟ محمد معكم، رجعنا لكم يوم بحلقة جديدة من Bear and Breakfast، الدب والفطور. لعبة غريبة شوي، حتى اسمها حلو هيك فكاهي شوي، بس هي لعبة استراتيجية ظريفة مسلية للأمانة. فخلينا نجربها مع بعضنا ونشوف، وبعدين انتم فيكم تحكموا إذا انتم حابين هيك شيء، تحبوا هذا النوع من الألعاب ولا لا. قصة اللعبة كلياتها بتحكي عن دب بده يحضر فطور، فلحتى يعمل هذا الشيء فهو محتاج انه يظبط شوي شغلات، يظبط مكان نومته، يظبط يجيب الاكلات، يجيب اغراض العدة لبقية الاكل وهالامور هي. وبصراحة يعني بمر بمراحل او حتى بخلال الفترة هي بمر بشغلات يعني mom's gonna kill me blah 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 I'm gonna get very cold all of a sudden، صار برد بدون ما يعرف. His forehead felt heavy with crushing pressure. شو هذا؟ يحكي عن شو؟ ما بعرف شو صار. اولا انا كنت اعطيته تجاوز فما ما قريت شو اللي صار، بس اعتقد انه هو ضاع بشي مكان. تعرف with glowing eyes stared from far away. في حدا عم يطلع عليه بعيون زرقاء هيك مشعلة مدري شو. ابا thunder cracked، بلش الرعد وشريك والخ الخ الخ. افصلكم شوي. وهذا الدبدوب يدي عم يدور على فطوره. I can't move. Don't want see cost blah blah blah. Move. مين انا بدي امشي ولا انت بدك تمشي؟ Can't do anything. W S blah blah blah. Okay. اها هلا صار يمشي. هذا التخت تبعه. You mainly gonna eye okay. Sleep. Yeah, sure, I will just take a nap in the deathbed. تخت الموت. Press enter to. يعلمونا الحين بصراحة كيف نلعب. Don't, you are not great making your mind up. Wake. قطع له قلبه، شكله هذا عم يشوف منام. ها هاي نحن طلعنا فزينا بالبيت. For the third time Hank. شكله ثالث مرة بخاف. Okay. اوه اها ديك شو حلو ال graphics. تن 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 بيشعل ضوء. يا سلام، اي زريعة، كلك شي دب، كلك شي شغلة. يا عيني يا ليلي، يلا هيو. اها يا عنا هون. إذا طلعنا فوق شو بيصير؟ ما في شي فوق. لتحت. Okay. هي امه هون. طب هدول اللي كانوا فوق، لكن هدول شو كل هي فاضية، منطقة فاضية، بجوز نعمر هون نحن. نوسع مكاننا. انه هذا هون قاعد لحاله ببيت لحاله يعني مثلا، هاي هون مقفول الباب. ما فينا نطلع. وفي غير بيطفي الأضوية بيشغلها. كل موجود. هذا هون الباب مقفول. فعليا ما عنا غير نروح لهون عند امه. ليك امه شو مزبطة بيتها، طفي الضوء. ليش عم تصير في كهرباء؟ بدها تضل تصير في كهرباء؟ شو هاد؟ يعني فاضي لك نحن؟ يعني شو؟ I don't know any cooking recipes. كمان فينا يطبخ. Hello mom, where is the breakfast? I am up, I am up, I am up. على كل الاحوال هي اللعبة بلشنا لكم فيها. اذا انتم بهالوقت هذا لسه ما اشتركتوا بالقناة ولسه ما فعلتوا زر الجرس، لا تنسوا تشتركوا بالقناة، لانه في عندنا العاب كثيرة حتصدر او حنجربها خلال الايام الجاية، وفي شغلات حلوة مفاجات ان شاء الله حنورجيكم اياها. عم نطور كثير. وكمان اذا انتم لسه ما تابعتونا على قنواتنا ال social media، نحن هلا بلشنا فعليا بشكل جدي على ال social media، وصرنا ننزل بوستات حلوة واخبار عن الالعاب وشغلات يعني بصراحة صراحة ان شاء الله بتعجبكم. يا ريت كمان اذا حابين تطلعوا عليهم فيكم تلاقون الروابط تحت باسفل الفيديو، وكمان فيكم تشتركوا، يعني كمان تشوفوا، كمان تتابعونا على القنوات لعبتنا او قناة الالعاب الثانية اللي حنجربها، هي اسمها Gamergy Strategy. حنلعب عليها الالعاب الاستراتيجية الحلوة. ففيكم هي هون. okay عم بيقول لك هون اعتقد هذا ال tutorial. ايه فيكم تشوفوا هذيك القناة، واذا في شيء بيعجبكم من الالعاب خبرونا بالتعليقات، واذا حابين انه نلعب لكم نوع ثاني من الالعاب كمان خبرونا بالتعليقات. هذا الدب ضيعناه، وين نروح يا دب؟ اين انت ايها الدب؟ طيب عبينا هلا حاليا show tutorial blah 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 the basic 1 to 5. While in adventure mode you can control Hank using W and A blah blah blah. Okay, this is done. اعتقد the basic done. هيك بعدين لفوق لتحت zoom turn turn done. Interact done. نلاقي ذهب كمان. The game uses an auto save features. Don't exit the game while this animation happening. Blah blah blah. Okay, nice. This is the control basis. Blah blah blah. Okay, done. Now شو بدنا نعمل؟ Oh, there was something to do around the house. Anyone that tells you different has never looked behind their fridge. إنه لازم في كثير اشياء ممكن نعملها. هاي الباب فتح هون. ها هلا صرصور، صرصور وش هذا؟ أرنب، عصفور. Good morning. Good morning. ايه قبل ما يكمل كلامه أو لا. Out. نعم. That's never been good morning. There's nothing good about the being up this early. شو هدول؟ رفقاته يعني بيقولوا انه ما في شيء منيح بالصباح هذا، انه في بكير. وين ال good morning بالموضوع؟ I don't smell any reasons to be up yet. له انه ما شايف، ما شميت شيء لحتى يخلينا نفز، انه ما في اكل، بدها فطور. What do you mean? I could smell him a mile away. شام ريحته هذا العصفور، شام ريحته. حرام مسخرة على الدبدوب المسكين. تم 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 تم. Okay, what tell you? I leave for the hunt. How come? Well, we won't find any garbage or shroomies in here. I go already. You are on the side now. Blah blah blah. It's morning. We are up. Let's go do stuff. عم يحكوا مع بعضهم هن، وهذا قاعد بتسمع عليهم. ماشيين مثل كأنه ما له موجود. They warned me never come from your enemy. نعم، ليش هيك بكرهوك للشيء الدبدوب مسكين؟ هي امه over here. طبعا هون في شغلات هذولي على ما اعتقد. اها، ولا عند امه. هذوليك وصلوا قبله كمان. بن hey ma morning morning mister missus مدري شو mom mom you sleep alright? No, as good as ever. صار عبابين هلا، صار يحكوا مرتبين. Good enough, whatever that means. Because today is very special day. I need you to go on the hunt. بدهم بدي الام بعتهم يصطادوا. Wow. Alright, bomb me to the hole. Not to the hunt. بدي ابعثهم ل black moss. Black moss. What? لك موس، ما حبوها، ما عجبتهم، بدهم يروحوا يصطادوا هن، وهي امهم بدها تبعتها على Black Moose. Anyways, no going past that fence, but you've been good and I need your help. It's getting a little sick and the flowers aren't in bloom anymore, so I will need you to find me a handle of alligator weed. Can't believe we get to leave this same place. Wow. ليش الملزقين يعني قاعدين بالبيت؟ شو بدي اروح ولا ابعثهم نجيب لهم شغله؟ Adventure, hey, adventure. Anyway, blah blah blah. في كتير كلام على طعمه، بس انه بدي اياهم تجيب لهم شغله من الغابه. Awesome. The notebook 1. Perfect. اخذنا notebook. But don't lose it again. I want. Don't lose it again. شكله مضيعها كتير هذا الولد. دبدوب. Hey, well, alright, okay, not yet, yep, blah, da da da. طيب نحن عندنا حاليا notebook، عملنا ال notebook. You can just find which is collectible item, which is we should be I request هون inventory. Collectibles items can be are special items you unlock, blah blah blah. You can find your current unlocked collectible in the character screen. Collectibles, you can now access the quest log from main bar. Shows you current quests, allows you to track them and find objectives using the blah blah blah. Okay, fine. Then quest, which will be will lead you toward finishing the main story of the game, will be flagged. انه هيك بكون معناتها انه هي دول تويكس لا او quest عفوا، يعني مهمات للقصة، الباقي بيكون مو مهمات قصة. تمام، دول الناس كمان بيعطونا مهمات. Progress ready، يعني معناها نلعب open world. ممتاز. Can't read it anyway. Okay، احنا عملنا go to Black Moose through the thicket. في عنا هون اشارة هون بورجينا اياها، فعلى ما يبدو انه نحن بنروح من هون. Make sure you don't leave on an empty stomach. Too much food makes you sleepy. Too little just make you dumb. لازم ناكل قبل ما نروح. ف وين اصلا نحن الاكل؟ يعني وين بيبين عندنا نحن لازمنا اكل او لا؟ بصراحة ما مبين. طيب هذا ال character تبعنا حاليا هون صفر اكل، ما عندنا شيء valuable. عندنا شغلات هون كأنه ما بعرف، ممكن نخترع، بس اصلا ما موجودين شيء. في عندنا ال quest هون untrack، لا هذا نروح عليها. نجي لهون. هذوليك جايين معنا ولا مو جايين؟ فينا نعمر شغلات هون نبني عليها. حلو. To the Black Moose. Perfect. طلعنا على خريطة تانية. بيقرقروا مع بعضهم، فيكم انتوا بعدين توقفوا وتشوفوهم شو بدهم بالضبط. Well، على فكرة هذا النوع من الألعاب على الرغم من إنه I don't know how good they have it. I am literally walking here. اوبا، اخذنا شيء يا حبيبي. يا شو زومبي؟ What in the what? I heard it too. Would better go would better go but haven't found the thing for your mom yet. I am with Hank. Let's see where that sound come from. That's not what I meant. We are going back. You know what? I bet it brand new garbage truck. Brand new garbage truck. Don't care. Mom said straight back. Let's go. Straight back. أما قالت له رجع دغري بسرعة إذا صار شيء. She also said to got some gator weed. We haven't found any yet. Maybe there's some in the truck. هذا الشرير بده إياه يروح لهونيك محل الصوت. No, come back. هذا خايفان وهذا بده يروح. شو مزعج هذا عصفور. اها That's one big rock. صخرة كبيرة يعني. في بحيرة هون؟ في بحيرة شجرة. بدك تقعد تفهم على الخريطة بس. بس تفهم انت على الخريطة بيمشي الحالك. اها حتى من هون ما في طريق، وين في الطريق؟ بدنا نطلع من فوق بعدين نرجع نلف من تحت. شلون هيك؟ طب من هيك ما في شيء؟ ما في طريق هيك من تحت مثلا، من تحت هيك، هيك من تحت ما في كأنه والله. با با با. لازم نروح محل ما طلع علاقة الصوت. جو. ها هاي باص traveling. وين traveling؟ شو طيب الباص شايف انا. Following your friends. كم خريطة في موجودة بالعالم؟ ما شاء الله قديش فيها خرايط هاللعبة. ها طيب خلينا نروح نشوف الدبدوب. بم بم بم. يو يا سلام. Confirm. Request a day. اعتقد هي شو luxurious. لو مثل شغلات فينا نساويها ممكن. Perfect. او فينا نكسرها ما بعرف. السلام. Allows you building this crafting in this area. Nice. لازم لنا بيقول ما بعرف اذا حطيناها هيك حذفناها طلعنا 3 يعني اظن ولا شو؟ لا يمكن بدنا نجيب 3. هاي خشبة. هاي 3. Take all. ممتاز. هلا مثلا صار فينا هيك confirm. معنا 3 يا حبيب. في ممكن اذا حطينا هيك okay. طيب خلينا نشوف مع ده شيء فينا نخترعه بس مو هلا بظن. في جوا شغلات كمان، ليك في شيء كمان. يا سلام. ما علينا، شوية زبالة. بحب الزبالة شكله بضل بيجيب شغلات زبالة. Garbage garbage garbage. على قول هذاك العصفور. It's a new garbage truck. يا سلام. حلو. Take all. اوف والله فيها تجميعات حلوة والله. اوبا. برافو. فينا نصنع بهذا البيت على فكرة، ممكن نكون فينا نصنع. ها هذول شايفين معنا ياهو، معنا من هدول 9، وهذا معنا 23. بدنا من هدول copper plate and بس بظن في هاد. لسه بدنا tools. ها هلا صار فينا نصلحها. ممتاز. Okay, can now be used to build room and craft furnitures. okay حلو. هلا صار فينا نحن صار فينا نعمل شيء. في هون خشب، رجع طلع الخشب. منين اجى الخشب؟ No building available in this area. شلون no building available in this area؟ هذا شو هذا كان؟ ها ليك ما احلاهم. نحن لازم نجي لهون. في هون شي قبل ما نروح لهونيك. تيكول. Hello. Nothing to lose, nothing to gain. Grab opportunity by the throat and show it. Show who is the boss. Who is the boss? The strange shark had shiny, bouncy exterior and wore cool sunglasses. Okay. شو بدهم يعني؟ اها. Little garden. Okay. الو جنتلمان. طبعا بيحكي معه بلا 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 بلا. صار الحديث ونشوف بالاخر شو بده. حتى ما اطولكم، هي على فكرة اذا بتقروها حلوين تفهموا القصة، بتعرفوا شو بدهم بالضبط. I'm gonna be honest, I have no idea what he just said. أنا كمان ما بعرف شو قال لأنه صراحة طفيت كل اللي حكاه. If I heard that shark right, I am pretty sure it wants to give us money. بيقولوا بده يعطيهم مصاري مقابل يعملوا لنا شيء، أنا واثق تماما. كل شيء. All I heard was that human are coming back. Well, the money has to get here somehow. Humans, I have hardly, barely seen one in the month. More than enough. في شيء لازم نعمله. اللعبة فيها كتير حكي، بس حتى الحكي بصراحة يعني ما أنه مزعج، الحكي يعني بصراحة حلو، بس أنا عم بختصركم فيه لأنه للأمانة يعني إذا بدي أقعد أفصلكم كل الحكي ما بمشي الحال. هذا تقاطع طريق. أوه فاضي الطريق، الدنيا فاضية على الآخر. هاي garbage. Take them all. منيح والله، بياخد شغلات، يعني بياخد من شغلات موجودة اساسا، بياخد شغلات اضافية. حلو، بس ما بعرف اذا فينا ياخذ فاسة مثلا ويصير يكسر خشب او لا، ما عندي فكرة لسه بالوقت الحالي. أظن لازم. ها ها. Always wanted to be a race car driver. بده يصير شوفير، قال شوفير سيارات سباق. Not many bus ground blah blah blah. اها. شو بدنا له شغله ما فهمت شو هي بصراحة. الباصات دول. Take all. برافو عم نشتغل والله. Perfect. اها لسه بدنا باص sign. منين نجيب هاي باص sign؟ Walk away. Press the green button. Hello again, congratulations, you have been automatically entered blah blah blah. ده نفس الكلام عم بيعيدوه. انا بظن احنا لازمنا اشارة باص مشان نصلح هذا. هون شوف هو مسكر الطريق عم بيقولوا. حلو الموضوع انه بتلاقي خشب بالاراضي. فعليا ما في داعي انك تكسر حجر شجر حتى. انك رح تضل تلاقي جذوع شجر بالأراضي. المفترض صار الدنيا عتمة. ها شايفين حتى يعني. نعم can only sleep at night. شو لك احنا النهار مهابيل. ما فينا نعمل crafting items. والله إذا بضل عم ناخذ هيك خشب نغنى من الخشب. ما هي هون في إشارة هون باص، شو بدك تعمل؟ بظن لازم نروح لشي مكان تاني لقينا إشارة باص. ايش ظريف. في شي برا. كفو. okay من هون في طريق. لا مسكر والله. okay اتجاه الغابة. اها اعتقد ده هون في باص. هدول بس نصلحهم اعتقد بصير فينا الواحد بصير على الخريطة يلاقيهم. وين في خريطة ثانية؟ وعنده 70 صار عندي. معناتها بنحتاج خشب مظبوط. ها شوفوا بتحسهم ذهب ما بتحسهم خشب صراحة. الأمانة صحيح لي graphics بسيط ورسومي، بس بصراحة في details كتير حلوة. يا سلام. هذا المشروب ما بتاخد. يعني منطقة مليانة خشب. أظن إنه غابة يعني تعتبر، ف هيك حاطينها مليانة خشب. دول الخشبات ما بتاخدوا. Hello توني، اسمه توني. باغا bear bear يا organism blah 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 you talking about. ايش بيقروا؟ هيك نظبط اموره. ها اخذناها تنتين كمان، برافو. حلو، اخذنا صندوق العدة. هلا صار فينا نصنع هونيك. هذا في طريق لوين؟ ها auto saved، شكله رجع البيت هذا. يا سلام، ما في غير صراحة، ما في غير عم نفتل بأرضنا، عم نطلع من خريطة لخريطة. هذا الطريق. Help a little مدري شو، quest tracker. ساعدنا لهذا. So, did you find it? Yeah, yep, I got it right here. You're perfect. You are now. You are doing such a great job. Oh, thanks. Blah blah blah. وين رايح هو؟ كان رايح يعمل شي، ما بعرف وين راح. في غسالة هون، غسالة شو فيها غسالة؟ Wow. في غسالة وما غسالة ومدري شو. مين back؟ نروح نقابل هذا يساوي له المهمة. مثلا هلا هون لا لسه بدنا محطة باص. يعني المفترض انه يكون في نهر او شيء. ايوه وين هذا؟ لازم نقابله. عليكم. Hello Tony. Yes. Oh, all of that wonderful. Blah blah blah. We're gonna see this old. I haven't seen human climb in a year. Yep. لا طلب شغلة منا، احنا عاملينها كنا. صلحناها already. Done زي دي. Like بران. هلا صار بدنا ندخل على البيت. يا سلام، ضبطنا الأرضية، ليك صار محلاها. Excuse me, you have plenty of time to get better. يا سلام، باون بوي. Okay, perfect. So مثل ما شايفين هلا نحن فعليا هلا بلشنا الشغل للحقيقة. أول شي بنجي لهون، بعدين نصنع، عملنا نعمل هيك، بعدين نقول هيك، بنصنع هيك وهكذا. فأول شي لازم نحن نصنع، قلنا using the word craft bed، لازم نخترع bed. فهذا ال bed اللي بدنا نعمله crafting bed. Done سيدي. نرجع. اها، we are able. Yeah, go right here. Perfect. Make a bedroom. I was able to build an edit room within the cabin of your resource. So هذا المكان كلياته لنا، فبدنا نختار منه مثلا. Okay. Comfort bedroom مثلا، هاي كمثال بتصير تحت. بعدين تيجي بتحط لها باب. Perfect. بعدين نحط لها هون تحت. ضل زي دي. So من هون بنشتغل، نعمل هيك، بنقسم التقسيمة، بنرفع، بنكبر، بنزود، بنصغر. حلو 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 حلو. Perfect. يا سلام. بس في أرضية لا لا ولا ما في أرضية؟ طب بتعمل awesome. So فينك تقسم البيت فعليا قد ما كيف ما بدك، فينك تزيد وتنقص، فينك تزرع، وفينك تحط 100 شغله وتعمل شغلات حلوه. حلو، برافو. فينا نعمل هون كمان هي، بس ما بدنا نروح هلا، هذا تلاقي يطلبه هو منا. بعدين عم بيقول لك هلا هون روح على ال inventory، حط ال inventory. اعتقد في شيء ما بطلبه منا. Yes yes. Perfect. Now use one workshop, craft front desk and place it in dingy shade. So بدنا نعمل front desk، هذا front desk craft، بعدين بدنا نحطه هون. مفترض انه يعني هي مثل الفندق صار هون مثلا، مثلا مثلا. هات لنشوف. لا بصراحة الحكي حلو على فكرة، جميل. هذا هون فيه. Ready player one. فينا نأجر البيت. ظريف. Using the front desk, accept your first guest. فينا نأجر ال هذا هيك. طلع بالعكس، ما بيأثر. عندنا bedroom وحدة فعليا، وعندنا active guest صفر، و ما مو شايفين details. يعني فعليا نحن مثل عملنا فندق او هيك شيء. فينا نضيف، فينا ننقص. حلو، فينا نعدل، فينا نظبط. حبيت، حبيت بصراحة. طيب اها فينا نحط هيك، فينا ناخد كمان، لا absolutely. فينا نحط هيك، نحط له باب هون، وبعدين بدنا نعمل له بيت اول. Absolutely. ما عنا ولا guest. ها هاي اول guest sign. Perfect. Done. So مثل ما قلنا نحن عملنا فندق فعليا نحن، وهلا فينا نستقبل فيه الناس، فينا نعمل شغلات تانية فيها بصراحة. Wow عن جد شغلة حلوة وغير متوقعة. ففعليا في شغلات حلوة فينا كثير تساويها بهاللعبة، والقصة اصلا الحكي اللي حينحكى ظريف وبينحكى وبينسمع يعني، ففينا تتسلى فيها. بس بدك تكون شوي الانجليزيتك قوية لحتى تقدر تفهم عليهم شو بدهم بالضبط. على كل الاحوال هي كانت تجربة للعبة. اللعبة لسه فيها كثير شغلات، ممكن نحن نعملكم منها سلسلة، ممكن نعملكم منها حلقات، ممكن نعملكم كمان منها live. اذا بتحبوا خبرونا بالتعليقات، واذا حابين تشوفوا شيء كمان مثل شبيه لها استراتيجي فينكم تتابعونا على قناتنا الثانية جيمرجي استراتيجي. وصلت حلقتنا لاخرتها، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد اول باول. حتى اشوفكم مرة ثانية، يومكم سعيد.